لازم نوجد dossier médical صحيح باه نتهنى من هذه النسيبه المدوده والمجنونه اللي بلاني بها ربي. ندخلها للسبيطار تاع البليده وهكذا حياتي تولي سعيدة. يا بن عمي قتلتني بالخلايع كيما الغولة ام لونجا. Normalement ال dossier راه complet. عندك هنا شهادة العض العمدي والعميق، شهادة القبيش، شهادة التهديد بالموس والشاقور، شهادة عدم النوم لا ليل لا نهار. زيد في ال dossier شهادة الخنق بالنيلو تاع التسرويلات تاع الدراري الصغار بيه باش يعطوا بولو. موت جيف ان شاء الله تقيبس في ذي الدقيقة. موت هكا نروح لدار الهابيل وانت تروح لدار الاخرة. بغيت نجيفك سكارة في العديان خاطرش انت من جماعة اللي ما يحبوناش. اليوم جيفك سكارة خاطر اللي يحبنا واللي ما يحبناش. اما لا عس روحك يا واحد الحلوف المزنجر، خاطرش انا ثعلوبه من الكبار في جوافي اللعبة عاقلة وهكذا يطلقوني ونعاود نرجع ليك نهبلك ونتيقرك. على بالي تموت بالخلايع معايا. اما لا عس روحك، راسك غير انا اللي ناكله وراس امه وبويا يا واحد الشارفه الا غنا كملتي حياتك في جوانفي. راك تبيبري من الخوف يا واحد الارنوب. دير حسابك باللي ما تجي تدخلني للسبيطار تاع البليده انت تكون déjà دايم الله. غير تغفل نعطي لجد امك، وهذا المرة نجيبها لك مع العمر سوا سوا. اما لا بالك ترقد بزوج عينين، علمهم يرقدوا بالنوبه permanence. الله يجيبها لك يا واحد اللفعه على الشنطة. ودوك كيف ندير؟ نروح عند ما نرقدو. ريحه الشياط تاع السرويله. أف.